سلام البنات، ها انا رجعت. نتمنى تكونوا بخير واحوالكم طيبة. ها انا رجعت من بعد غبرة طويلة، عرفت، ولكن كانت لي اسباب اللي خارجه عن استطاعتي. المهم هو انني رجعنا ensemble بحله جديدة، بسميه جديدة، ب saveur رباب جديده. نتمنى انكم تلقاو كل ما كتمناو في ma chaîne. عرفوا راني دايرة لكم de nouvelles recettes اللي غادي تكون ساهله ماهله، surtout que دابا la rentrée scolaire قربات، يعني كنقلبوا على الساهل والسريع والبنين، que ce soit لينا حنايا ولا لوليداتنا. غادي تلقاو كلشي في la chaîne ان شاء الله. راجعه لكم positive جديده، vibes جديده، énergie جديدة وزوينه وطاقة فنه. نتمنى انه نكملوا ensemble مع ma communauté ومع les nouveaux ان شاء الله اللي غادي يجيو، pourquoi pas. كنحبكم بزاف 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 وكنشكركم vraiment من كل اعماق القلب على الدعم ديالكم، انكم باقيين كتفرجوا في الفيديو. Alors نقول لكم recette جديدة مع saveur رباب.